الاخلاقيات. النهارده في تراجع كتير جدا في الاخلاقيات والتعاملات، وده بسبب انا بقرا غياب الاسره عن نفسها او عن بيتها او عن اولادها. النهارده مفيش اب بيمسك ابنه او ام بتمسك بنتها وبيقدروا ان هم يحاسبوهم عندما يخطئوا، وليس الحساب يعني يكون حساب بمواقف صعبه، ولكن بهدوء عشان نوصل لفعلا المواضيع اللي بتحدث. علشان النهارده في اخفاق في الاخلاقيات، ايضا في اخفاق في التنشئه او النشأه الاولى، مهم جدا. فعلشان كده بنقول رقم واحد الاخلاقيات. بس سمعت برضه ان هو في جزئيه ان هو البيت والاسره وعليها عبء كبير جدا في التربيه. الاب نظرا لظروف الحياه فالاب دايما مثقل بانه يوفر لنفسه امكانيات مجال عمل اكبر علشان يقدر يواجه التحديات اللي موجوده في توفير احتياجات البيت. ده احنا بننقل لحضرتك وجهه النظر الاخرى يعني اللي هي في هذا الموضوع. ده جزئين مش كلهم. حضرتك بتتكلم عن فئه فعلا انا عارف انها بتبذل مجهود عشان تقدر توفر معيشه او عيشه ضغطه للاسره بتاعتها. لكن حضرتك معلش هناك ايضا السلوكيات السلبيه من اولياء الامور، وخاصه ان في بعضهم بيجلس على المقاهي رغم انه عنده عمل او عنده حاجه ممكن يقوم بيها ويترك هذا، وبالتالي في متطلبات بيخفق فيها قدام اسرته. واحنا وجدنا الكلام ده كتير جدا في مجال التربيه والتعليم مع بعض الطلبه لما بيكون عندهم مشاكل سلوكيه. فبعض الاباء بيهتموا بنفسهم، ومش عايز اقول يعني بلفظ اخر بمكيفاتهم او بكيفهم. ده شيء واخد بال حضرتك على حساب ان هم يقدموا وجبه دسمه للاسره سواء في الاخلاق او التربيه او ايضا في الاستجابه لمطالب اولاده او بيته. ولذلك حضرتك تعلم يقينا ان هناك من هذه الاشياء حدثت نسب اعلى في الطلاق، وايضا حدث نسب اعلى في اخفاق الاخلاقيات والتعاملات اللي بتحصل. النهارده سلوكيات موجوده في قطاع التعليم ما قبل الجامعي صعبه جدا جدا.